المهم البنات، بغيت نتقاسم معكم هذا الغسول ديال الوجه. تصنتوا ليا، الله يعطيكم الخير، عطيوني ودنيكم. غنوريكم هذا وغنوريكم واحد المنتج كنت درت لكم به، قلت لكم انا غنديرو نجربو نقول لكم حتى هو، غنقول لكم عليه. هذا الغسول ديال الوجه قليل اللي هضر عليه، وربما ما كاينش كاع اللي هضر عليه. هذا الغسول زوين البنات، هذا ديال الخرقوم خديته. كتحيدي هذه وكتوركي هنا، هاد العوينات كيخرجوا لك هاد الرغوه هذه. دابا انا قرب يتسالى عندي، داكشي علاش البنات. هذا ديال واحد الجمعية وجربته، كنت دايزه وبان لي وجربته، صراحة زوين بزاف بزاف للبشره. كيخلي لكم البشرة ديال وجهكم رطبه، وكيخليها لكم كيحبس بعدا كاينه الحبوب، ما كيبقاش يخرج لك الحبوب، حتى داك الحبوب اللي كيكون تحت الجلده. المهم انا ما كنبغيش نشكر الحاجة بزاف، باش حتى الا السيدة ما جاتش لها مع وجهها ما نكونش هضرت بزاف وفي الاخر كاين غير الخوا. المهم انايا جربته، هذا عجبني. انا من النوع اللي الا كليت شي حاجة شوكولاط ولا زبدة ولا شي حاجة كيخرج ليا الحبوب، والحمد لله ملي تبعت هذا انا وليت بخير. هذا انا كنت غير دايزه ولقيت واحد السيدة حله محل ودايره، وملي سولتها قلت لها هذا ديالاش، قالت لي ديال واحد الجمعية. المهم فيه انواع، ولكن انا قلت لها شنو اللي تعطيني انتي، عطاتني هذا. المهم هادشي اللي كاين. المهم هذا جربته البنات وعجبني وساله، دابا انا ان شاء الله غنشري واحد اخر وبغيت نتقاسمو معاكم. المنتج الثاني هو هذا اللي ما غنهضرش عليه بزاف وما غنبقاش نوريه بزاف، هذا بلا ما تاخذوه، خديته من الموقع ديالو وداروا به بزاف ديال البنات، عندهم صفحات كبار وداروا به اشهار وشدوا الفلوس بلحيه بلا حشمه وكيكذبوا، ما تيدير حتى شي حاجة البنات. كاع ديك الهضرة كيرفع الخطوط، كيحيد النمش، كيحيد الكلف، غير سيروا. راه الا بغيتو نسمعكم الاوديوات ديال السيدة اللي تواصلت معاها وصيفطاتو ليا، راه ما كاين.